لو انت بتحتار ما بين الثري ايتم بتوع الجنجل وما بتعرفش تختار ايه وامتى والمين، ففي الفيديو ده هشرح لك التلاتة بيعملوا ايه وامتى تجيب دي وامتى تجيب دي. مبدئيا كده التلاتة ايتم لما بتستخدمهم على الشامبيونات بتعمل لهم سلو 20% لمدة ثانيتين. التلاتة ايتم زي بعض في حوار السلو، تستخدمهم على على الشامبيونات تعمل لهم سلو. يبدأ بقى البازف بتاعهم يشتغل امتى؟ كل واحدة ليها بازف مختلف بيشتغل بعدها بتخلص الكويست والايتم يختفي من عندك. الباسف بتاع الخضرا اول حاجه هنشرحها هو ان هي بتديك شيلد فوق الاتش بي بتاعك زي ما انت شايف كده. الشيلد ده بيفضل معاك لما بيتشال بيرجع لك تاني بعد 10 ثواني. يعني دلوقتي لما اخش هنا نفترض ان الشيلد كده اتشال خلاص، في دايره هنا بتلف اهي، بعد ما تلف 10 ثواني هتلاقي الشيلد رجع لك تاني. وتعرف هو بيشيل لك نسبه ايه، هتلاقي فيجي هنا كده بيشيل لك نسبه 360 هيل. وفي معلومه حابب اضيفها، الخضرا دي زمان اول ما نزلت كان فيها نسبه تنستي اللي هي بتقلل وقت الاستان. حاليا ما فيهاش النسبه دي عشان في ناس بتجيبها وفاكره ان هي بقت تقلل وقت الاستان، هي ما بقتش تقلل وقت الاستان زي الاول، فدي شالوها. فانت تجيبها الشامبيونات اللي انت محتاج تطول في الفايت بس. نيجي للحمراء وهي ان هي لما بتستخدمها على الشامبيونات برضه بتعمل سلو لمدة ثانيتين بنسبة 20%. والباس بتاعها هو شايفين العلامة اللي هي فوق السكيلات دي اللي هي 100 دي، لما أول حاجة بتضربها على الانمي، أول حاجة أيا كان بقى سكيل أوتو أتاك أيا كان، تبدأ تعمل سلو بنسبة 30% لمدة 3 ثواني، وبتعمل ترو دامج بيطلع في خلال 4 ثواني. يعني بص دلوقتي لما أضرب سكيل ده أهو، شايف الترو دامج اللي بيطلع ده بتشيل 5% من اتش بي خلال 4 ثواني. وبيكون على حسب اتش بي هو قد ايه طبعا، كل ما بيكون تانك كل ما النسبه دي بتبقى اعلى، بس هي النسبه بسيطه بس بيعمل سلو. وكمان فيها تريكايه كده ان هي مش بتشتغل بس في يعني انا لو ضغطت كيو على اللي في الاول بس هتشتغل على اللي حواليه برضه، كانك هدفت قنبله بتشتغل في كذا واحد، فانت ممكن تعمل سلو لكذا واحد لو جنب بعض. ومفيده للشامبلات اللي هي بتضرب من بعيد زي ايكو زي ليسن زي نوكتورن. يعني دلوقتي مثلا انا بضرب ايه، فالشامبيون بعيد انا مش عارف اوصله لانه ايه بعيد عني، فانا عايز اعمل له سلو. طبعا مش هوصل له بالكيو بس معايا الايتم اللي هو الهيكستيك تمام، فانا هعمل ايه كده. كده انت عملت له سلو فتقدر توصل له وتعمل الايه والكومبو بتاعك، ممكن تستخدمها بايتم او ايا كان يعني. ده بالنسبه للحمراء. نيجي للزرقاء. الزرقاء برضه لما بتستخدمها على الشامبيونات بتعمل سلو بنسبه 20% لمده ثانيتين. الباسف بقى بتاعها ايه، هو ان انت لما بتخش بوش او تموت المونستر بتاعت الجنجل بتديك موف سبيد لمدة ثانية ونص. الموف سبيد ده بيكون 30%. تمام، يعني دلوقتي شايفين انا بره البوش هشوف الموف سبيد بتاعي 380. تمام، لما بخش البوش بفضل سريع طول ما انا فيها، ولما بخرج السرعة دي بتفضل معايا ثانية ونص، شايف زي ما انتم شايفين كده. تمام، وبرضه لما بتموت المونستر بتوع الجنجل نفس السرعة معايا اهي، وبتبدأ تختفي تدريجيا لحد ما ترجع 360. أي بوش بقى بتخشها فدي بتجيبها للشامبيونات اللي انت بتحتاج بيها موف سبيد زي ليليا زي هيكاريم ايفلين، الشامبيونات اللي هي بتحتاج تتحرك بسرعة لأنك بتتنقل بسهولة بيها. ولو انت بتلعب بتشامبيون معين ومش عارف تجيب له ايه ممكن تكتب لي في الكومنت وهرد عليك اقول لك تجيب له ايه بالظبط. بس كده، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تسيب لي كومنت يشجعني او تكتب لي عايز نشرح لك ايه الفيديو الجاي، واعمل منشن لصاحبك اللي بيلعب بشانجل عشان ما يحترش تاني بعد كده. وبنستريم يوميا من الساعة 10 بالليل لحد الصبح على تيك توك وتويتش، الاسم قدامكم على الشاشة، وشكرا.